السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في التتمة ديال الدورة هذه اللي ديال l'algorithme، ونكملوا على بركة الله ونبداو ان شاء الله. الا كنتذكروا في الفيديو السابق كنت وريتكم des exemples ديال les algorithmes، وكنت شرحت لكم algorithme وقلت لكم كيفاش. غير هي المشكل ديال الفيديو السابق عطيتكم des exemples وريتو لكم شرحتو لكم آلة حاسبة الا كتعقلوا، ولكن هادشي ماشي pratique. يعني هادشي علاش انا قررت انني نصوب des programmes réels باش نوريكم كيفاش تيكونوا هاد les programmes. مثلا نبداو مع اول programme، نتذكروا بعدا l'algorithme شناهي. مثلا في الفيديو السابق كنا دوينا على l'algorithme هادي اللي هي écrire un algorithme qui demande un nombre à l'utilisateur et l'informe ensuite si ce nombre positif ou négatif. يعني نصوب واحد algorithme اللي كتاخد واحد ال nombre من l'utilisateur من بعد كتقول ليه واش داك ال nombre positif ولا négatif، ونبين لكم ال programme ديالو كي داير كيفاش صوبتو. هو هذا ال programme. مثلا غندخلو 5 le numéro est positif، غندخلو مثلا -5 -9 le numéro est négatif، غندخلو 0 le numéro égal 0. هنايا خصنا ندير واحد ال condition، الا دخل لينا حروف نعطوه يقول لنا راه غلط، le numéro n'est pas valide. هادي بالنسبة لل algorithme الأولى. بالنسبة لل algorithme الثانية، écrire un algorithme qui demande 3 nombres à l'utilisateur et après affiche le nombre maximum. نبينو ال programme ديالها حتى هي. Voilà. Entrée numéro 1, numéro 2, numéro 3. عفوا هاد les champs ما باينينش عليهم 3 النقاط ما كملتهمش. نديرو مثلا 7 entrée numéro 1، يعني qui demande 3 nombres à l'utilisateur، 12 مثلا 40 أو 60 40، خليها 40. هنا الرقم الكبير عندنا هو 40، خص يتافيشا لينا 40. Trouver les numéros le maximum est 40. غنجيو مثلا هنا غنديرو 100 ولا 1000، le maximum est 1000، نديرو فوق 3000 ولا 4000. ما تقراش لينا هادشي. Les intégrales عندهم واحد la taille ما خصناش نفوتوهم. هادشي على les types، هادشي مازال غنعرفو من بعد. وصافي هادشي اللي بغيت نحب نبارطاجيو لكم في هاد الفيديو هذا باش يكون كلشي واضح، وان شاء الله نكملو في الفيديو الجاي. والفيديو الجاي ان شاء الله غادي يكون نبداو نفهمو l'algorithme وكيفاش غنبداو نخرجو وكيفاش ال syntaxe ديالو. غادي نبداو ان شاء الله الفيديو الجاي غنبداو في les variables، غادي نشرحو مزيان شنو هو les variables وال syntaxe وكلشي ان شاء الله. غير تابعوا معنا الدورة ويكون خير. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.